في اليامات تاع الكاطو والتعب، الا ما لقيتي ما ديري لهم للفطور، جيبي زوج حبات تاع بطاطا، غليهم ولا فوريهم كيما تبغي، après مرسيهم مليح، زيدي شوية اعشاب منسمه، شوية معدنوس، مغرف تاع مارغرين، شوية فلفل، شوية كركم، خلطي كلشي مليح. après جيبي un plat اللي يدخل لل four. الا كان عندك un plat تاع حديد، de préférence ديري تحته un papier cuisson، انا عندي تاع زجاج donc محتاجيش. après تيطاليهم فيه وديريه في ال four يتحمر. في هذاك الوقت راح تجيبي un bol، ديري فيه شوية تاع crème fraîche، un pot yaourt nature، زوج مغارف كبار تاع فرماج ولا fromage portion، اي حاجة تكون عندك في الدار، حبه تاع بيض، تخلطي كلشي. après كي تخرجي هذيك البطاطا من ال four، تزيدي فوقها شوية شكشوكه. انا هذه درت فيها بصل، فلفله وطوماطيش، تقدروا تستغناو على الطوماطيش، ديروا برك الفلفله والبصل. اللي ديت من عندها الوصفة زادت فوقهم thon، tomate، mais انا كان عندي الدجاج اللي كان طايب في الحريره donc استغنيت على ال thon. تزيدوا فوقهم اي انواع تاع فروماج اللي راكم باغيينها، fromage portion، râpé، اي حاجة تكون عندكم تبغوا تزيدوها. après زيدوا هذيك la sauce اللي وجدناها، زيدوا فوقهم تاني شوية fromage râpé وديروها في ال four. وهكا facilement، rapidement، avec peu d'ingrédients تكونوا درتوا لهم une quiche بالبطاطا وتسلكوا بها رواحكم للفطور. هاد الوصفات لقيتها في الفيسبوك عند صاحبه حساب Cuisine دانيا. الى عجبتكم la vidéo ما تنساوش تدعموني ب j'aime، commentaire وتابونيو. À la prochaine.